يا ربنا ارحم فلسطين، يا ربنا احفظ الأقصى. نرفع أيدينا بالدعاء ونرجو رحمتك يا الله. أنت الرحمن الرحيم، أنت خير الناصرين. أنزل سكينتك عليهم وارزقهم الصبر والثبات يا رب العالمين. لا تترك عبادك وحدهم، واجعل لهم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا. نور الآمل لا ينطفئ، ورحمتك واسعة، وعدلك هو الحق، وأنت خير الحاكمين. احفظ أطفالهم واشفي جراحهم، وارحم شهداءهم، وارفع درجاتهم، واجمع شملهم، وألف بين قلوبهم، واجعل السلام قريبا بفضلك يا كريم. إننا نثق بوعدك ونرجو فضلك، ونسبح بحمدك صباحا ومساء. اللهم ثبت أقدامهم وقو قلوبهم، واجعل القرآن نورهم والصبر زادهم. يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم. إليك نشكو ضعفنا، وعليك نتوكل. صل وسلم على محمد